بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ الكلام بالسلام على خير الأنام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ النهاردة هنشوف مع بعض العصفور البادجي المشهور باسم عصافير الحب، من أول ما يخرج من البيضة لغاية لما يكبر قدامنا ويبقى عصفور طبيعي عادي. هنشوف مع بعض مراحل نموه. العصافير دي بتاعتي، أنا بحبها جدا، بقضي معاها أحلى الأوقات بصراحة. ده العصفور اللي أنا عملت لكم بيه فيديو قبل كده، كنت مدرباه إن ياكل على إيدي. طبعا أنا بقالي كتير كده ما خليتوش ياكل على إيدي، فممكن يكون نسي التدريب يعني. ودول الأب والأم اللي هنشوف ابنهم من أول ما يخرج من البيضة. أدي الأب اللي هو اللبني في أبيض، والأم اللي هي الأصفر فاخضر. وده لسه ما جبتلوش أنثى. ودول برضو، بس ده العكس بقى، ده الأنثى هي الأبيض في لبني، والذكر اللي هو الأصفر فاخضر. بص، هو هنا واقف لي علشان أنا شلت عصاية الشيش. عصاية الشيش دي اللي أنا بحط لهم فيها الحاجات الحلوة، حتة تفاحة، فراولاية، خياراية، خصاية، جزراية، قرن فلفل. فهو واقف كده متوقع انت هتحط لنا ايه. بس لو عجبك الفيديو متبخليش عليا سبسكرايب، لايك، شير، عشان الفيديو يترفع ويوصل لأكبر عدد ممكن. وكمان لو انتوا عايزين اعمل لكم فيديوهات زي كده، كل ما عصفور عندي يبيض، نتابع مع بعض البيض ونشوفهم مع بعض وهم بيكبروا. اكتبوا لي في الكومنتات وقولوا لي، ويلا بينا عشان نشوف مع بعض كبروا ازاي. نبدأ بسم الله. دي الأم، واهو البيض. بصوا، شايفين البيبي اللي فائز تحتيها اهو. البيبي صغنن هتلاقوه بيتحرك من تحت. هي بيضة 4 بيضات اهو. بصوا في بيبي صغير ازاي بيتحرك. على فكرة هي الكاميرا مكبراهم، هم صغننين قوي عن كده. بصوا صغنن خالص ازاي. وده البيضة اهي، قشر البيضة اهو اللي طلع منها. ودي بيضة تانية اهي، بيضتين اهم لسه ما فقسوش، وفي بيضة تالتة كمان تحتيها. ده اللي طلع ده كده 15/12. هنا كده السبت 17/12. بيضة تانية فقست اهي، وفي بيضتين لسه ما فقسوش. ده كده البيضة التالتة فقست يوم الاثنين 19/12. بس للأسف فقس ميت. اهو اللي عليه السهم دون ميت. انا بعد ما اقفل الفيديو اخده. والتاني كمان مات، بس انا ما رضيتش اوجع قلبكم، كفايه انا قلبي اتوجع. ده اللي فضل، والبيضه الرابعه كانت مشروخه فما ما فقستش. لو وصلتي معايا لغايه هنا اكتبي لي في الكومنتات متوقعه لونه يبقى ايه. انت شفتي لون الاب وشفتي لون الام، توقعي بقى ده لونه هيبقى ايه. مع العلم ان كل العصافير وهي لسه بيبيهات زي كده بيبقى الريش القطني ده، بيبقى كله اللون ده، الريش القطني ده ايا كان هيطلع لونه ايه، بياخد في الاول اللون القطني ده اهو. ده كده هو كان يوم راس السنة السبت 31/12، كان يوم راس السنة. دي الأم اهي، وهوريك الأب دلوقتي اهو. الأب اهو، ادي الأب، وانتي شفتي كده الأم. توقعوا لي بقى واكتبوا لي في الكومنتات توقعوا لونه هيبقى ايه. بصوا الأب برضو على فكرة بيبقى قلق جدا وقلقان جدا على البيبي بتاعه. يعني أنا لما بفتح العش هو بيفضل كده، شايفين عامل ازاي واقف على فوق العش ازاي، قلقان جدا. انت هتعملي فيه ايه؟ مع العلم ان هم واخدين عليا وبحط لهم الاكل وبحميهم وبعمل لهم كل حاجة. بص هنا كبر شوية، هنا يوم 6/1 كبر شوية، الريش بدأ يزيد شوية. بس جميل خالص، بس لسه برضو صغنن. طبعا انا بعتذر عن شكل الفضلات، بس ما ينفعش طول ما في بيبي ما ينفعش افتح العش انضفه، عشان يحسوا بالامان وما يقلقوش، عشان يقدروا يبيضوا تاني ويطمنوا على الفرخ بتاعهم وهو في العش. ما اقدرش افتح انضف حاجة.
فمعلش بعتذر عن المنظر ده. هنا بقى بص الأم كل ما افتح العش تخرج بره، اول ما اقفل العش تاني اروح داخلاله تطمن عليه تشوفه عامل ايه. بص عامل ازاي، لسه صغنن، لسه مش عارف يمشي، لسه صغنن خالص. ادي الام اهي، بص هتخش له اهي، بس عشان انا فاتحه العش مش راضيه تخش، وفي الاخر هتخش بص تزعق لي بقى، انت واقفه تعملي لنا ايه بقى، اقفلي يلا. بص هو عايز يطلع لها بره، هي بص هتزق على جوه، خش جوه خش جوه. هنا بقى كان كبر كمان شوية، هنا يوم الجمعة 13/1 كده بقى كبر اهو. بص هي زقته ازاي، خش جوه ازاي، بص كل ما يجي يخرج تزقه. هنا كبر بقى كده، وده كده بقى خلاص بقى اللون بتاعه اللي هيستمر معاه. ايه رأيكم في لونه بقى؟ بص جميل ازاي. نادر جدا على فكرة لما تلاقوا عصفور من العصافير دي لون واحد، دايما بيبقوا لونين 3، قليل قوي ونادر جدا لما تلاقي عصفور من العصافير دي لون واحد. العصافير دي بادجي، نوعها معروفة باسم عصافير الحب. بصي شكله جميل ازاي. هنا بقى ده الاتنين 16/1، يوم الاتنين 16/1. بصوا كبر كمان اكتر شوية ازاي، ما شاء الله لا قوة الا بالله، ما شاء الله اللهم بارك يا رب. بس جميل خالص ازاي. على فكرة أنا برضو هعمل لكم فيديو الفطام بتاعه، أنا كنت هعمله هنا برضو بس مرضتش أطول عليكم الفيديو، فأنا خليت الفيديو ده بس لغاية فترة الرضاعة، وبعد كده أنا هوريكم الفطام بتاعه. بصوا هو هنا مامته بترضعه، بصوا كده، بصوا كويس جوه العيش. هو ده بقى لبن العصفور اللي بنقول عليه إن الأم بتاكل، وبعد ما تهضم بص بتأكله إزاي في بقه، بعد ما تهضم الأكل تحطهوله في بقه مهضوم جاهز. بصوا هنا بترضعه ازاي، هي كده بتأكله في بقه. بص كل ما تيجي تطلع يشدها لجوه. خدوا بالكم كويس كده جوه العيش، معلش بس كانت الدنيا مظلمة فالإضاءة ما كانتش شديدة يعني، بس ركزوا كده جوه العيش، كل ما تيجي تطلع يشدها تاني لجوه. بص هتطلع بقى منه، ما انا عايز اكل عشان اعرف اكلك، لازم اطلع اكل. وادي الاب بيبقى قلقان عليهم قوي، وساعات كمان الأب بيخش يأكل معاها، لو هو أكتر من بيبي بيخش الأب كمان يأكل معاها. بص هنا بقى واقف لها بيقول لها يلا. بص واقف لها مستنيها، يلا يا مامي عايز آكل. بص عامل ازاي، بس جميل خالص. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش بقى تدعموني، سبسكرايب لايك شير، واكتبولي في الكومنتات عايزين فيديوهات تانية ولا لأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.